السلام عليكم البنات. شوفوا انا غادي نحط لكم غير فيديو كيما هكا باش تشوفوا بلي السلعة تبارك الله ما شاء الله راها دخلت السلعة بقوة. cartable راه كاع les modèles، survêt، سبردينه راها داخله تاني، les sabots داخلين، ها هما les tricots تاع الدخله، تريكو تاع البنات، تريكو تاع اولاد، سراول تجي الله الله boyfriend، سراول تاع الاولاد. ها هو ال cartable عاود نتاع الصغار، ها هو من التحضيري وطلع حتى داخل تاني الخمار بقوة الشرعي، ال carré داخل عاود لانجغي داخله fond de robe. بسم الله نوريكم، قلت نوريكم هكا لمحه خفيفة. داخله fond de robe، داخل لانجغي، السراول تاع التور، les soutiens داخلين، هادو les bustiers داخلين، كاع السلعة اللي كنتو تقولوا لنا عليها راها دخلت. غدوه ان شاء الله البنات راني راح نعطيكم بالتفاصيل ونعطيكم les prix. تشاو.